لكم الدروع. يا عم انتوا بص، انتوا اللي محتاجين دروع ولا محتاجين سلاح حتى، واحنا هنخش نعملوا ايه؟ ولا هنيجوا نعملوا ايه؟ واحنا معانا حاجه؟ اهم حاجه بس خلي بالك كل دول عشانكم انتوا كمان والله العظيم. اللي فوق ولاد كلب حرامات سرقين البلد. ايوه ماشي اوكي. لو مش مننا كنت هقف اتكلم معاك. ليه اصل فكره ليبيا خالص محدش يقول ليبيا ولا حد يقارن ليبيا ده وضع القضيب بتاعهم الكبير راح لوزير خارجيه القدور السابق عايز يعينه مندوب ليبيا في الامم المتحده. شفت حاجه اكتر من كده؟ ليه هيدخلوا الاحتراف في وزاره الخارجيه؟ ايوه الاحترام مش عارف. تبعكم